ثنائي الأكسجين. هاهم يبانوش لنا الجزيئات. اش غندير من بعد؟ كتسمعوا ياك؟ يلا غادي ناخذ واحد السلك وغندير فيه جيكس لا لين دو فير. لا لين دو فير اش من اسباس شيميك كاين هنا؟ لو فير فيه الحديد، حيت الجيكس مناش مصنوع من الحديد. اش غنديروا لهاد الجيكس؟ غادي نسخنوه نشعلوا فيه العافيه وغندخلوه مباشره هنا. غنديرو مباشره هنا. اش غيوقع لي ملي غنديرو هنا؟ غتشعل فيه العافيه بالزربه كله. اون فا فوار اون كومبيسيون فيف. في الاخر اش غادي نلاحظ؟ واش العافيه غتبقى شاعله ديما؟ في الاخر غادي يطفى كلشي. اش غادي نلاحظ؟ ان هذاك السلك ديال الحديد ما بقاش. هذا الحديد اللي كان هنا ما بقاش. واش تكونوا لينا هنا؟ تكون واحد الحبيبات. هاد الحبيبات ديالاش دير واحد الماده سميتها لوكسيد دو فير مانيتيك. لوكسيد دو فير مانيتيك. اش من صيغه عنده؟ كاين سا فورمول FO3O4. اش كنقولوا هنا؟ اش وقع؟ وقعت ان رياكسيون. اش بالعربيه اش وقع؟ تفاعل كيميائي. تفاعل كيميائي. شكون الاجسام المتفاعله؟ كيميائي. كيل سون لي رياكتيف؟ شكون هما المتفاعلات؟ اكسجين والحديد. مزيان. هادو واش كيتسموا؟ لي رياكتيف. لي متفاعلات. متفاعلات شكون هما؟ الحديد لو فير اي لو ديوكسيجين. وهذا اش كنسميو؟ هذا ناتج. quel est le produit? C'est l'oxyde de fer magnétique. كمل. يلا كنعرفوا ان كل تفاعل كيميائي باش كنعبروا عليه؟ كنعبروا عليه بمعادله كيميائيه. عقلتوا على معادله كيميائيه؟ معادله كيميائيه. une équation chimique. équation chimique. Comment on va écrire l'équation chimique? كنبداو بلي رياكتيف وكنساليو بلي برودوي. بيناتهم اش كنديرو؟ on met une flèche. كان عندي الحديد تفاعل مع ثنائي الاكسجين. واش عطاني؟ اكسجين. لوكسيد دو فير مانيتيك. اش كنسميو هادي؟ كتسمى ان ايكواسيون شيميك. معادله كيميائيه. يلا اسكو سات ايكواسيون شيميك اي équilibrée؟ واش هاد المعادله متوازنه؟ Non. Comment on va le vérifier? Dans les réactifs, on a un seul atome de fer. Mais dans les produits, on a 3 atomes. Dans les On va réactifs, multiplier 2 fois 3. On va multiplier quoi? ما سمعتكش بنتي عاودي. Fe par 3. Ou O2 par 2. O2 par 2. مزيان. وهنا شحال عندنا هنا؟ متوازنه دابا ياك؟ يلا اش كنسمي هاد 3 وهاد 2 وهاد 1؟ بالعربيه كيتسموا معاملات تناسب. لي كويفيسيون
ستيوكيومتريك ستيوكيومتريك معاملات. شحال عندنا من كويفيسيون هنا؟ on a 3 كويفيسيون ستيوكيومتريك. نشوفوا هذا المثال الاخر H2 plus O2 nous donne H2O. On veut équilibrer cette équation. بغينا نوازنوها. المشكل ديال الكونيكسيون. المهم غادي نوازنها. غيكون كيتقطع لكم الصوت ياك. يلا شويه. يلا قولي اش غندير دابا كنسمعكم غنضربوا او 2 في واحد على جوج. مزيان. هنا بحال هكا. غير هي ما غاديش نخليوها وكامل غنضربوا في جوج باش نحيدوا الكسر. هنا راه عندنا واحد وهنا عندنا واحد. المعادله كامله غنضربوها في جوج. قلنا هذا ما خصناش نخليوه باش غادي نحيدو. غنضربو كلشي في جوج. غتولي عندنا واحد في جوج هي جوج. 1 demi fois 2 c'est 1 Il y a 1. و 1 fois 2 هي 2. دونك لي كويفيسيون شنو هما جوج وواحد وجوج. اخر مثال هذا غتوحلو فيه NO2 plus O2 NO3. يلا ديروا هادي. انا غنتسناكم. ساليت. أستاذ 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 يلا شحال لقيتو؟ ساليت. يلا قولي. جوج NO2 بلس تما واحد تما جوج. نجربو. on va vérifier combien de N ici. On a 2 N. Combien de O? On a ici 2 et ici 4, c'est-à-dire 6 O. À la fin, on a 2 N et 3 fois 2, 6 O. صحيح. برافو عليك. مزيان مزيان.
دونك لي كوفيسيون هما 2n 2 1 et O2. برافو عليك. نزيد لكم واحد المثال نجاوب عليه مجموعين. بحال هذا يلا H2 plus NH2 donne NH X. Ici on a 1 et ici on a 2. ما عرفش انا درتها على الله. calculer X ما عرفتش واش نقدر نخرجها ولا لا. باش نبدا باكس ولا بايكغيك؟ جوج. ايكغيك شحال؟ الساد غنديرو في اكس هي 3 وايكغيك هي 2. اكس 3 وايكغيك هي 2. مزيان. باش غادي نبدا باكس ولا بايكغيك؟ انا كيبان لي نبدا بايكغيك. شحال كاينه من ان هنا؟ 2. اذا انت خصها تكون 2 حيت انا 1 فوا 2 دونك ايكغيك هي اش هي 2 و اكس دابا راه حل ساهل. اكس سي لو نومبر داتوم ديدروجين. شحال كاينه من اش فهادشي كامل؟ ici on a 2H plus 4H, c'est-à-dire دونك اكس هي 3. تاعنا خصها تكون دونك مزيان 2 fois x égale à 6, c'est-à-dire x. برافو عليك. يلا ندخلوا دابا للدرس. مزيان. المهم راه عاقلين على هادشي ديال الموازنه ما عندي ما نساكم. ها اللي مهم في الدرس نعتبروا هذا التفاعل. On va considérer cette réaction chimique entre le fer et le dioxygène. On va supposer qu'il nous donne F2. شحال كاين من جسم في هذا التفاعل هذا كامل؟ شحال كاين من جسم؟ جوج التفاعل كامل كامل 3. كاينين 2 متفاعلات واحد ناتج ياك وواحد برودوي. هاد الاجسام بما انها كتكون هي خالصه قلنا لك المره اش كنسميهم سو سون دي زيسبيس chimiques. Combien d'espèces chimiques? On a 3 espèces chimiques. وهاد المجموعه ديالهم هاد لونسومبل ديالهم اللي هو كيتكون مناش من هاد لي زيسبيس شيميك. اش كنسميو هاد المجموعه؟ on va l'appeler un système chimique. Donc c'est quoi un système chimique بالعربيه؟ مجموعه كيميائيه. هي مجموعه مناش كتكون؟ من المتفاعلات نواتج. qui sont des espèces chimiques. انت كنقول هذيك المجموعه راه كتطور، راه كيوقع تفاعل كيميائي. اش خصو يوقع باش نقول راه كيوقع تفاعل كيميائي؟ الا عقلتوا في الثانيه اش قالوا لكم؟ خلال التفاعل الكيميائي تختفي المتفاعلات ياك وتظهر النواتج. وتظهر النواتج. يلا نشوفوا دابا غادي on va étudier comment un système chimique évolue au cours du temps. كيفاش كيتطور خلال الزمن. ناخذ هذا المثال. On va équilibrer cette équation. Ici on a 3 et ici on a 2. شوف هذه واش صحيحه؟ شوف هاد الكوفيسيون هادي باش صحاح ولا لا؟ صحاح. هما هادوك. يلا وشوفوا دابا كيفاش غنديروا التفاعل. باش درت التفاعل اش خديت؟ دابا عوض هنا نقول لك خديت 10 غرام، هنا ديت 5 لتر وهنا 5 مليلتر، يعني عوض ما نبقى نهضر على الحجم والكتله
غندير انا مقدار واحد. شنو هو هذا المقدار؟ هو المول. عوض ما نقول مثلا باش ندير تفاعل خديت 10 غرام ديال الحديد، نقدر نقول مثلا انا درت 2 ملي مول او 4 ملي مول. اذا غناخذوا هذا المثال، مثلا شحال خديت ديال الحديد؟ شحال؟ 14 مول ديال اش؟ ديال لو فير. ديال الحديد. والاكسجين عوض نقول 5 لتر 7 لتر 10 لتر حتى هو نحولوا المول. شحال خديت مثلا شحال خديت؟ 9 مول. هادشي امتى؟ سعود. قبل ما ينطلق التفاعل. اش كنسميو ديك الحاله هذه قبل ما ينطلق؟ كنسموها ليطا انيسيال. ليطا انيسيال. هاد ليطا انيسيال واش هاد الجسم تكون ولا باقي؟ واش هاد السبيس تكون ولا باقي؟ باقي. باقي. شوش كندير؟ شحال عطيتو؟ 0 0 مول. 0 مول. هادي اش كتسمى هادو؟ هادي كتسمى ليطا انيسيال. اش كتعني ليطا انيسيال؟ يعني يلاه حطيت هذوك المواد وباقي التفاعل ما انطلقش، يعني باقي ما بداش التفاعل. يلا نشوف دابا اش كيوقع خلال التفاعل. باش نبينوهم اش غنديرو؟ غادي نرسمو هاد لي مول بحال هادو هما لي مول. هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. شحال عندنا؟ وهنا شحال عندنا؟ 9 ياك. وهنا شحال عندنا؟ صافي. يلا شوفوا دابا اش كيوقع خلال التفاعل. كيفاش كيتطور التفاعل. كانت عندي 14 وهنا 9. ملي غينطلق التفاعل هادو اش كيوقع لهم؟ هاد المتفاعلات هادي كتنقص، وهاد الناتج اش كيوقع ليه؟ متفقين معايا ولا لا؟ كيتزاد. ولكن كيفاش كينقص هادو كيفاش كينقص هادو كيفاش كيتزاد هذا؟ ماشي بطريقه عشوائيه. كيكون واحد القانون. شنو هو القانون؟ بحال دابا في هذا الاول كانت هاد 14 وهنا شحال كانت عندي؟ 9. شنو المعنى ديال هاد 4 وديال هاد 3؟ اش كتعني؟ ان كل 4 من هادو كيتفاعلوا مع شحال؟ مع 3 من هادو. مع 3. وشحال كيعطينا من هذا؟ 2 مول ديال هذا. يعني في الاول كانت عندي 14، الثاني شحال غتبقى؟ هاد 4 مع من مشاو تفاعلوا مع شحال؟ مع 3. شحال غيبقى عندي من مول من هذا؟ 10 مول. وهنا شحال غادي يبقاو؟ 6. وهنا شحال غيولي عندي من مول؟ 2 مول. 2. اذا في الاول شحال كانت 14 9 0. دابا شحال ولات؟ 10 مول 6 مول 2 مول. في واحد المرحله عاوتاني اش غيوقع لهاد الربعه هادو؟ غيتفاعلوا مع من؟ مع هاد 3. اذا شحال غيبقى عندي هنا؟ هاد 4 مشاو وهاد 3 مشاو. شحال غيبقاو؟ 6. وهنا شحال غيبقاو؟ 6 3. وهنا شحال غيولي؟ 3 4. 4. وعاوتاني واحد المرحله اش غيوقع لهاد الربعه؟ غيتفاعلوا مع من؟ 2 0. مزيان. هنا غيبقاو 2 وهنا 0. وهنا شحال غتولي؟ 6. اذا شو وقع لهادو؟ 14 ولات 10 ولات 6 ولات 2. وهنا شحال كانت؟ 9 ولات 6 ولات 3. يعني اش كيوقع لهادو؟ كينقصوا وهادو كيتزادوا. دابا ملي غيوصل لهاد الحاله هادي واش غادي يستمر التفاعل ولا غادي يوقف؟ هنا واش غيستمر ولا غادي يوقف؟ غيوقف. علاش؟ ما عنده مع من يتفاعل. مزيان. حيت شحال ولات عندي هنا؟ 0 مول. يعني هنا راه التفاعل وقف. اش كنسميو هاد الحاله؟ كنسميو ايطا اش؟ فينال. وهادشي اللي درنا الوسط كلهم كيتسموا دي زيطا انترميديير.
intermédiaire يعني حالات وسطية. إذن au cours d'une transformation chimique ou bien l'évolution d'un système chimique, elle se fait sur combien d'états? Selon combien d'états? 3 états. 3 états. Il y a l'état initial, 3. état intermédiaire et l'état final. l'état final. علاش وقف هذا التفاعل؟ شنو اللي خلاه يوقف؟ ما بقاش مع من يتفاعل. مزيان، شكون اللي وقف التفاعل؟ هو O2. علاش؟ لان تقادم ما أكسجين. بقاش. اش كنسميو هذا؟ كنسميو ان رياكتيف ليميتون. ان رياكتيف بالعربيه بحال قلتي متفاعل محيد. علاش ليميتون؟ لانه هو اللي وقف التفاعل حيت ما بقاتش عنده كميه الماء لا كونتيتي دو ماتيير ا ليطا فينال. وهذا بعض المرات كيسميوه رياكتيف اون اكسي. غادي تقطع وغادي نكملوها حيت دابا بقاو 2 دقائق. نعاود اش قلنا؟ كاين لو رياكتيف ليميتون dans cette réaction chimique, dans cet exemple. شكون؟ O2. O2 O2. car sa quantité de matière à l'état final égale 0. ياك؟ نعاود اش قلت؟ car sa quantité de matière à l'état final égale 0. نقدر نكتبها بحال هكا. N final La quantité de matière de à l'état O2 final est égale 0. مزيان. شو درت؟ N final de O2 égale 0 مول. وهذا شحال شاطط منه هذا؟ شحال شاطط منه؟ شحال بقات من مول هنا؟ جوج. هذا كيسمى ان رياكتيف اون اكسي. يعني كثرنا منه. ما كانش علينا في الاول نديرو 14. شحال كان علينا نديرو في الاول؟ 12. غير 12. يعني كثرنا منه. كون درنا 12 غتجي هي هذيك، غتجي هنا صفر وهنا صفر. اذا هذا المثال علاش كيتكلم على تطور مجموعه كيميائيه، ليفوليسيون دان سيستيم شيميك. او هذا الشرح اللي درت ماشي هو المهم، اللي مهم هو اللي غندير دابا باش ندرسوا باش التفاعل. كنكتب المعادله، ها هي l'équation de la réaction. On a Fe plus O2, il nous donne Fe2 O3. Les coefficients qu'on a, on a dit ici 3, et ici 2, et ici 4. شحال كانت عندنا من مول في الاول؟ Au début, on avait ici 4 moles. وهنا شحال كانت عندنا؟ 9 moles. 9. وهنا on a dit qu'on avait 0 mol. 0 مول. هذه اش كتسمى؟ هذه كتسمى ليطا initial. يلا اش كيوقع دابا لهاد 14 مول؟ واش كنديروا؟ كندير هذيك 14 مول، كنقول شحال كتنقص ب4 المرات. واش كنديروا؟ كنديروا واحد المعامل كنعطيو الرمز اكس. اش كنسميو هذاك اكس؟ كنسميو لافونسمون دو لا رياكسيون. ردوا البال مزيانه. يعني هاد 14 الا نقصات ب4 اكس، هاد 9 بشحال كتنقص؟ هاد 9 كتنقص بشحال؟ 3 المرات اكس. وهادي اش كيوقع ليها؟ كانت صفر. اش كيوقع ليه؟ كتزاد بشحال مره؟ زاد بجوج. 2 مرات اكس. يعني باش كنبداو نخدمو جوج باكس. هادي اش من ايطا كنسميوها؟ هادي كنسميوها ليطا انترميديير. وبقات لينا دابا ليطا فينال. اش كنديروا؟ كنديروا 14 مول. كنديروا بحال هاد السطر، بحالو هاو، بحال كنعاودوه، غير بلاصه هاد اكس كنديروا هنا اكس ماكس. اكس
ماكس. اش كتسمى هاد اكس ماكس؟ كتسمى لافونسمون ماكسيمال. لافونسمون ماكسيمال. وهذا الجدول كنرسمو كنطراسيو هذا الجدول. كيفاش كنطراسي؟ شحال عندي من سطر هنا؟ عندنا بريس 4 لين، هاهما 4 ديال الاسطور. 3. نقدروا كاين اللي كيعتبر هذا هو الرابع، نديرو حنا 3. وشوف كيفاش كنقسمهم لداخل. شوفوا مزيان، هاد لافليش كندير جوج خطوطه، واحده في البدايه ديالها وحده في الاخر ديالها، وكندير هنا علامه، يعني هنا ما كيتكتب والو. وهاد زائد حتى هي كنقسم على جوج باش نفرق هاد المتفاعلات، هذا متفاعل وهذا متفاعل. هاد الطابلو اللي صوبت اش كيتسمى؟ كيتسمى لو طابلو دافونسمون. لو طابلو دافونسمون هذا هو المهم في الدرس كامل، وغادي نحسبوا به العام الجاي والعام الاخر. ديما نكون نديروا الطابلو. كومون اون تراس لو طابلو دافونسمون؟ كيفاش كنرسموا هذاك الطابلو دافونسمون؟ اش كنبينوا؟ كنكتبوا المعادله ليكواسيون شيميك كيفاش خصها تكون، ليطا انيسيال. وكنديروا كيفاش خصها تكون ليكواسيون بعدا متوازنة. متوازنه ضروري. وكنقسموا هذاك الجدول équilibré. 3 زيتا. شنو هما هاد لي زيتا؟ كاينه ليطا انيسيال وايطا انترميديير واش état ليطا initial فينال. état intermédiaire. ليطا فين. مزيان. وهذا الجدول باش كيعمر؟ واش بالغرام ولا بالليتر ولا بالمول؟ المول. ديما المول. بالمول. يعني في التمرين واخا يعطيني هو بالغرام، شنو الخدمه اللي خصني ندير انا؟ نخدم بالمول. نخدم بالمول. وعقلت عليك العلاقات ديال المول، ان ايكالا ام سيغ غون ام وبيا ان ايكالا في سيغ في ام. يعني هادو نقدر نخدم بهم. كان عاطيني لا ماس ولا كان عاطيني فوليوم. شنو المعامل اللي درنا هنا جديد اللي ولا عندنا كنخدموا به؟ كيتسمى اكس. كيتسمى لافونسمون اش دو لا l'avancement de la relation ou l'avancement maximal. مزيان. l'avancement de la réaction et l'avancement maximal. شنو المعنى ديال l'avancement Maximal. de la réaction؟ يعني هاد 14 الا تنقصات ب 4 اكس، هذا بشحال خصو يتنقص؟ 3 اكس. علاش درنا هنا 3 60 موان وهنا درنا 60 بلس؟ حتى بلي كتنقص هنا كيتزاد هنا. مزيان، حيت هادو كيتنقصوا وهادو كيتزادوا. هاد 14 اش كتسمى؟ هاد 14 مول هادي لا كونتيتي دو ماتيير ا ليطا انيسيال. هاد 9 مول شنو هي؟ لا كونتيتي من ماتيير ديال من ديال O2 ا ليطا La quantité de انيسيال. matière à l'état initial. وهادي كامله، شوف هادي كامله اش كتسمى؟ لا كونتيتي دو ماتيير ديال من دو O2 ا كال ايطا؟ ا ليطا فينال. هادي حتى هي اش كنقراها؟ كيفاش كنقرا هادي؟ Final. لا كونتيتي ماتيير ديال من ديال FE. ديال اف ا ليطا ليطا فينال. فينال. هادي شكون اللي قرا لي هادي؟ لا كونتيتي دو ماتيير ديال من ديال اف او 2. شنو؟ هاي O3 سي à لا l'état كونتيتي دو ماتيير intermédiaire. ديال اف ا ليطا انتر ميديير، يعني في حاله ميديير. الوسطيه. صافي نكمل. يلا انا نعطيكم مثال ونرجع لهذا. عطاني هذه المعادله هاي H2 plus O2 donne H2O. نعطاني 5 مول وهنا 4 مول. كيسيون 1 شوف قال لي في السؤال الاول؟ دغيسي لو طابلو دافونسمون.
خاص تكون معادلة متوازنة وهنا كاع ما اول حاجه خصني نوازن. برافو عليك. هنا غندير جوج وهنا غندير جوج وهنا شحال عندنا؟ واحد ياك. واحد. المهم من بعد اش غندير؟ نرسم الجدول. كيفاش غنرسم الجدول؟ غندير هنا خط يكون متقطع ولا متصل ماشي مشكل. وهنا شحال من خط غندير؟ غندير 3 خانات فيهم علامات في. هذا السطر الاول وهذا السطر الثاني وهذا السطر الثالث. نسد هذا من هنا، نسد هذا من هنا، نسد هذا من هنا، نسد هذا. كاين اللي كيكتب هنا، كاين اللي كيكتب ليكواسيون دو لا رياكسيون. راه ما كاينش غير هذاك، حنا درنا بسيط. الا ما بغيتيش ديرها بلاش ماشي مشكل. يلا اش خصني نبين عاوتاني هنا؟ l'état initial final au cours de la l'état intermédiaire transformation et l'état final. ولا ندير هنا état intermédiaire ماشي مشكل. وهنا اش غندير؟ يعني لا نكتب اي شيء هنا علامة بحال هكا. دابا الجدول مزيان. نحيد هاد الشويه اللي بقى هنا. يلا نعمر دابا الجدول. شحال غادي نكتب هنا؟ هنا شحال غنكتب؟ 0 مول. 0 مول. مزيان. هنا 0 مول. 5 مول اكس موان اكس موان 2 اكس. ما تنساوش هذه. راه هذه المهمه عندك تنساوها. هنا 4 مول موان اكس. مزيان. وهنا 0 بلس 2 اكس او بيان 2 اكس. هنا اش قلنا على السطر الثالث؟ 5 موان 2 اكس ماكس. ماكس بحال الثاني. 4 الثاني مزيودة في اكس موان اكس ماكس. وهنا 2 زيكس ماكس. مزيان. يلا نكملوا دابا. رجع المثال الاول. دابا انا درت الطابلو هنا. ها هو درت انا هذا الطابلو هذا. شنو المطلوب عاوتاني مني هنا؟ شوف قال لي في السؤال؟ قال لي كالكولي اكس ماكس. يعني واخا رسمت الجدول راه مازال ما ساليتش. الجدول راه كيعاونني. بغيت نعرف القيمه ديال اكس ماكس وشنو هو المعنى ديالها. يلا كيفاش كنلقى هاد اكس ماكس؟ واش كندير؟ ردوا البال مزيان. تبعين ياك؟ يلا انا ما كنكونش عارف شكون هو الرياكتيف ليميتون. لو رياكتيف ليميتون. كتعرف شنو هو الرياكتيف ليميتون؟ شنو هو الرياكتيف ليميتون؟ هو داك المتفاعل اللي كيتستهلك كليا وكيوقف التفاعل. اللي كيتقادا هو الاول وملي كيتقادا كيوقف التفاعل. بحال المثال اللي شفنا قبيله. كيفاش كنلقى دابا اكس ماكس؟ كنفترض بان اف او سان رياكتيف ليميتون. ها كنفترض ما عارفش اش كيعني رياكتيف ليميتون. يعني لا كونتي دي ماتيير ا ليتا فينال ايكال 0. يعني 14 الا نقصتي من 4 اكس ماكس ستعطيك صفر. علاش صفر؟ لان اعتبرته اش ليميتون. ومنها كنلقى القيمه ديال اكس ماكس. كندير الحل ديال المعادله من درجه واحد. شحال غتكون اكس ماكس؟ هي 14 على 4 ياك، حيت تساوي غتولي هنا 14 على 4. شوف شحال غتعطينا. 14 14 ديفيز 4 3.5 مول. يعني يكون كان الحديد هو وهذيك موان فين مشات؟ نعم
موان عاد شوف حيتاش عندنا ناقص غير موان نطولوا ناقص فيها. ناقص 4 14 ناقص 4 اكس تساوي صفر. ناقص يلا اش غندير؟ ناقص 14 على ناقص 4 يعني ناقص 4 اكس تساوي اش درت هنا؟ هاد 14 جبتها هنا صافي مشات ناقص مع ناقص وناقص مع ناقص مشات، يعني اكس اش غتولي؟ هي 14 على 4 14 على 4 صافي. الا بغيت ديرها بالزربه اش كدير؟ شوف عددان، شوف الا كانت ا موان بي ايكال زيرو يعني ا راه هي بي ولا لا؟ كتسمعي؟ كنسمع. ملي كندير 14 ناقص 4 اكس تساوي صفر اش كيعني؟ ان 4 اكس راه هي 14 نديرها مباشره، وبالتالي اكس اش كتولي؟ هي 14 على 4. صافي سالينا من هذه ياك، حيت ما خصناش نضيعوا فيها الوقت، خاصني نديرها مباشره. يلا نمشي نكمل. اش غندير عاوتاني دابا؟ كيس كون فا فير؟ اون فا كونسيديري كو O2 est le réactif limitant. اش كيعني؟ que sa quantité de matière à l'état final égale à 0. C'est-à-dire que x max 2 اش غندير؟ شكون عطيني النتيجة؟ الحل ديال هاد المعادلة 3. شو دابا اش لقيت؟ كون كان الحديد هو لو رياكتيف ليميتون شحال خصها تكون اكس ماكس؟ 3.5. كون كان او 2 هو الرياكتيف ليميتون شحال خصها تكون اكس ماكس؟ هي 3 مول. 3 شحال من القيمه ديال اكس ماكس لقيت؟ 2. انا خصني ناخذ غير وحده فيهم هي اللي صحيحه. باش غادي نعرف انا فين هي اللي صحيحه؟ دابا كون كانت هذه هي اللي صحيحه غادي نمشي نعوضها هنا، نعوضها هنا ونعوضها هنا. جرب الا عوضت هنا 9 ناقص 3 فاش 3 ونص شحال غتعطيني؟ ناقص 0.5 مزيان. انا غير كنشوف ناقص كنقول ما يمكنش، حيت ان اللي كتكون بالمول راه ديما موجبه، ما كايناش ناقص 3 مول. بحال مثلا شي جسم قال لك كيوزن مثلا ناقص 4 غرام، ما عندها حتى معنى. اذا واش اكس ماكس تقدر تكون 3.5؟ ما يمكنش، لان غتعطيني لا كونتي دو ماتيير الي نيجاتيف. اذا فين هي اكس ماكس؟ هي شحال؟ 3 نجرب دابا نعوض هنا ب3 ونعوض هنا ب3 ونعوض هنا ب3. غتعطيك 2 هنا شحال غتعطيني؟ هنا غتعطيك 2 هنا 2 مول. وهنا شحال غتعطيني؟ 0 وهنا شحال غتعطيني؟ 6 اذا دابا كيفاش غنولي نختار اكس ماكس؟ ملي كنلقى جوج ديال الحلول فين هو الحل اللي كناخذ؟ صغير فيهم ديما كناخذ صغير فيهم. علاش؟ لان العدد الكبير غادي يعطيني ضروري شي وحده فيهم سالب وما يمكن. اذا اش كنقول ملي كنوصل هنا؟ اش كنقول؟ بويسكو 3 est inférieur à 3,5 donc x max égale شحال؟ 3 وكنأثر. هذا هو الجواب. هذا هو الجواب. اما الا درت هاد الجوج راه باقي ما جاوبتش. اذا الجواب ديالها ديال هذا السؤال ديال اكس ماكس. صافي نكمل. واش نكمل ولا لا؟ اذا في ليطا فينال كمل. اش ولا عندي في ليطا فينال؟ بقات لي اش؟
شحال 2 مول مناش 2 مول ديالاش من اف اف او وشنو اخر 0 مول ديالاش او 2 او 2 و 6 مول ديالاش اف او 2 او 3 او 3. واش ضروري خص يكون واحد فيهم صفر ولا لا؟ ضروري، حيت الا ما كان صفر اش كيعني هذا لما كان صفر؟ باقي ما سالتش. باقي ما سالاش التفاعل. مزيان، نشوف هادشي اللي قلنا 2 0 6. شوف كاين هنا هذيك المثال اللي شفنا قبيله. شوف هي هذه شحال هنا كيبان لكم ياك 0 شتيها؟ هذا غير الشرح، ولكن ها هو الخدمه اللي غندير انا كيفاش خصني نديرها. خصني نديرها بحال هكا. هذه الخدمه اللي خصني ندير انا، يعني خصني نرسم جدول. نمشيو لهذا المثال. هذا الجدول في هذا التمرين الثاني قال لي هنا كالكولي اكس ماكس. خذوا ورقه والستيلو. Question 2. Calculer X max. شوف شحال غتعطينا. اكس ماكس هي 2.5. 2.5. يلا كيفاش غنلقاها؟ كندير في الاول 5. غنعتبروا باللي اش 2 هي فوالا ليميتون. ايكالا 0. شحال غتعطيني اكس ماكس الاولى؟ 2.5. 2.5. مزيان، وما ننساش الوحده. لا افترضنا او 2 هو ليميتون. اش غندير؟ 4 موان اكس ماكس غتعطينا 4 مول. اكس ماكس 2 4 مول. اش 4 كندير؟ مول كنرجع ماشي للسطر. موان 4. كنرجع للسطر. ما عمرك ما تلقى سالبه، ديما تلقى موجبه. هنا ما عمرك ما تلقى سالبه. اش غنقول عاوتاني؟ Puisque 2,5 est inférieur de 4, Bien. donc x max est égal à 2,5. برافو عليك. دونك وناخذ شي لون اخر. ها هو الجواب. هذا هو الجواب. هذا هو اللي غتكون عليه 2 النقاط. ماشي هادشي. الا درتي هادشي راه ما جاوبتيش. مزيان. راه هذا هو الدرس. الا فهمتوا هادشي راه صافي. هذا هو الدرس. السؤال الثالث مازال غنديروا امثله اخرى. ثالثا شوش قال لي؟ دوني لو بيلون دو سو سيستيم على ليطا فينال. نشرح لكم هذا السؤال. اعطي حصيله الماده عند الحاله النهائيه. اش كاين حصيله الماده؟ يعني شحال تكون لي من هذا وشحال شاط لي من هذا، شحال بقى من هذا. شحال عندي انا من اسباس، شحال كاين من اسباس شيميك؟ كاين H2 و O2 و H2O. اش كندير باش نجاوب هنا؟ اش غندير؟ دوني لو بيلون، يعني يعطيني الحصيله. غنمشي نعوض. مزيان. 2.5 في العلاقه اللي عندنا. نقدر نكتب بحال هكا. شوف ان فينال ديال H2 راه هي 5
ناقص جوج إكس ماكس اش دو هي زيرو، هي 5 هي صفر. ناقص جوج مضروبة بجوج فاصلة 5 انفينال ديال اش 2 إيكال هي 1.5. ها الأولى. ثانيا اش غنكتب عاوتاني؟ انفينال ديال من؟ ديال او 4 2 ناقص هي اش 4 موا اكس ماكس اللي هي 4 ناقص هي 4 ناقص 1.5 شحال غتعطيني هي انفينال ديال 1.5. 1.5 1.5 مول. اش غندير عاوتاني؟ انفينال ديال من؟ ديال اش دوزو انفينال دو اش 2 زو هي 2 اكس ماكس جوج. ياك امبليك انفينال شحال غتعطي؟ 5 5 مول. اذا اش غنقول ليه؟ عند الحاله النهائيه يعني ملي توقف التفاعل بقى ليا والو من هذا، ولكن هذا شاط منه 1.5 وهذا شحال تكونات؟ 5. 5 مول. هذه اش كتسمى؟ لو بيلون ا ليطا فينال، لو بيلون دي سيستيم ا ليطا فينال. مزيان. شكون قال لي كاين لو رياكتيف ليميتون؟ بريسيزي لو رياكتيف H2. ليميتون اش دو هو اش 2. علاش؟ حيت بقى فيه زيرو مول في مزيان. ليطا. كنت سولني هذا السؤال هنا يعني قبل وثالثا باش غادي نعرف واش نقدر نعرف بلا ما ندير الحساب. انا يلا لقيت اكس ماكس قال لي شكون هو الرياكتيف ليميتون، واش نقدر نعرف شكون؟ بس كاين شي طريقه؟ كنشوف هاد اكس ماكس اللي خدناها، هاد اكس ملي ماكس مشينا عوضنا هذيك شي ولا لا بلا ما نعوض اكس ماكس اللي خديتها شنو من المعادله؟ اش دو هادي من اش دو وهادي ديال اش 2. دونك اش 2 راه من هو الليميتون، هو لو رياكتيف ليميتون، يعني هو اللي خدينا منه اكس ماكس. ولا بغيت تاكد دير هاد الحساب. مزيان فهمتوا الدرس؟ نزيدو مثال يلا. بغوني لا باج لا ديرنيير باج اخر ورقه الفاصلي اللي عندكم 53 خديتوها ولا لا؟ 53 54 عندكم نتوما تقدر تكون 54. ليكزارسيس 2 لا 53. المهم ليكزارسيس 2 53 ديال طابلو. طابلو كومبليتي سو طابلو دافونسمون. يلا اش غنديرو؟ ها هو شوف كيبان لكم في ليكرون عندي نجاوبوا عليه مجموعين. يلا اون 06 03 شحال غادي ندير هنا؟ بلاتي نجبد واحد الستيلو هنا. شحال غندير هنا؟ هذه الاولى هنا شحال من مول؟ هنا زيرو مول. 0 مول. يلا ليطا انترميديير شحال غندير هنا؟ غنديرو 3. لا نديرو 0.6 هي ناقص الاولى 3 اكس. هاكاك. ici on va mettre 0.3 moins x. bravo. Ici on va mettre
2x. 2x. L'état final. 0,6 moins 3x max. 0,3 0,3 moins x moins max. x max. Ou 2x max. مزيان. Question 3. Est-ce que l'avancement de la réaction peut atteindre une valeur? فين هي l'avancement؟ هي هذه. هي هي x. واش تقدر x توصل حتى ل0.4؟ واش ممكن؟ باش غنجرب. غادي نعوض. بحال دابا هنا لا عوض شحال غتعطيني هنا؟ Il nous donne combien؟ إلا عوضنا شحال غتعطينا؟ moins 3 sur ما 5. يمكنش. إذا ما يمكنش توصل. On va faire la correction de cet exercice. On prépare un mélange homogène à partir de 2,7 g d'aluminium Al en poudre et 4,8 g de soufre S en poudre lui aussi. À la fin de la réaction, on obtient une masse M d'un solide qui est le sulfure d'aluminium Al2S3. Donner la masse molaire en grammes, M de Al 27 et M de S égale 32. Premièrement, dresser le tableau d'avancement. Le tableau d'avancement, ou bien dans le tableau d'avancement, on mentionne 3 états. L'état initial, l'état intermédiaire et l'état final. Le tableau d'avancement est rempli par la quantité de matière, par le mol. كنملؤوه بالمول ماشي بالغرام ماشي بالفوليوم ماشي بالحجم. On doit tout d'abord écrire l'équation de la réaction. خصنا نكتبو المعادلة ديال التفاعل. Pour cela, on doit préciser les réactifs et les produits. خصنا نحددو المتفاعلات والنواتج. Quels sont les réactifs? Les réactifs sont l'aluminium Al et le soufre As. Et le produit, il y a un seul produit qui est Al2S3. On doit tout d'abord calculer la quantité de matière de chaque réactif. Pour Al, on va écrire, on sait que NaL, N de Al égale M de Al sur grand M de Al égale, d'après les données, on a M de Al 2,7 et la masse molaire c'est 27. Donc on va mettre 2,7 g sur 27 g égale à 0,1 mol. Pour le deuxième réactif qui est le soufre, N2S, puisque c'est un solide, on peut mettre M2S sur M2S. La masse du soufre utilisée est 4,8. 4,8. Et la masse molaire, c'est 32. Donc on va diviser 4,8 par 32. On utilise la calculatrice. Ici on a 4,8. 4,8 divise 32 égale ST 0,15 mol égale 0,15 mol. 0,15 mol. On trace maintenant le tableau d'avancement. On a, d'après les données, l'aluminium réagit avec le soufre. Il réagit avec le soufre pour nous donner Al2
S3. On doit équilibrer cette équation. On a 2Al et 3S. Et ici, on a 1. Les quantités de matière à l'état initial, on a 0,1 mol d'AL et 0,15 mol de S. Et ici, on a 0 à l'état initial. Au cours de la transformation, ou bien à l'état intermédiaire, 0,1 mol, il va diminuer de 2x, 0,15 mol, il va diminuer de 3x, et AL de S3, il va augmenter de 1x. À l'état final, on remplace x par x max. X max, 0,15 moins 3x max. Ici, on a x max. Ça, c'est le tableau d'avancement. La question suivante. Quel est le réactif limitant? Qu'est-ce qu'on dit alors à propos de ce mélange? On va chercher le réactif limitant. On va supposer qu'AL est limitant. Ceci nous donne que 0,1 moins 10x max égale 0. C'est-à-dire que x max 1 égale 0,1 divise 2. 0,1 divise 2. 0,1. 0,1 divise 2. 0,1 divise 2. Il nous donne 0,05 mol. 0,5 mol. On va considérer que S est un réactif limitant. Ceci nous donne que 0,15 moins 3x max égale à 0. C'est-à-dire que x max 2 égale à 0,15 divise 3. 0,15 divise 3, 0,15 divise 3. 0,05. 0,05 mol. Normalement, on choisit la valeur minimale ou bien le plus petit ou la plus petite valeur de x max. Ici, qu'est-ce qu'on a? On a x max 1 égale à x max 2. Donc x max sera 0,05 mol. Car on a x max 1 égale à x max 2. Donc dans ce cas, AL est un réactif limitant et aussi S est un réactif limitant. Donc les deux réactifs sont limitants dans ce cas. يعني بالدارجه بجوج غنتقاداو في نفس الوقت حتى واحد نشاط. باش كنسميو هاد الميلونج اللي درنا في الاول هذا بهاد لي مول هادو on l'appelle un mélange stoichiométrique. stoichiométrique بالعربيه كنسميوه خليط تناسبي. C'est quoi un mélange stoichiométrique? C'est un mélange qui nous donne les deux réactifs limitants, c'est-à-dire N final. Si on calcule N final de AL, on obtient 0 mol. Et si on calcule N final de S, on obtient aussi 0 mol. Donc le mélange est appelé le mélange stoichiométrique. C'était la question 2. Qu'est-ce qu'on dit à propos? Donc, c'est un mélange stoichiométrique. Troisièmement, montrer que pour ce mélange stoichiométrique, c'est-à-dire ce mélange initial, NI de AL sur 2 égale à NI de AS sur 3. Égal. On va comparer. Où est NI de AL? NI de AL, c'est 0,1. C'est la quantité de matière de AL à l'état initial.
Ni de S, combien? C'est 0,15. C'est la quantité de matière de S à l'état initial. Donc, on va diviser Ni de AL sur 2. Pourquoi 2? 2. C'est le coefficient stéchiométrique. Et on va la comparer avec Ni de S. Ni de S divise 3. ديال 3 من 3 سي لو كوفيسيون ستيوكيوميتريك نشوف في هذه الحاله واش كاين تساوي ولا لا دونك ان اي دو ا ال سي 0,1 ان اي دو اس سي 0,15 la division elle nous donne 0,05 la division ici elle nous donne 0,05 donc ni de a l sur 2 est égal à ni de s sur 3. متى كتحقق هاد العلاقة cette relation est vérifiée c'est le mélange stéchiométrique إلا كان الخليط تناسبي يعني إلا كانوا بجوجهم ليميتون. ناخدو هاد l'exemple un autre exemple on a par exemple H2 plus N2 il nous donne NH3 on va ajuster. Ici on a 3, ici on a 2. On va mettre 3 et 2. On a 2 N, ici on a 2 N. Si le mélange est stéchiométrique, quelle est la relation qui va être vérifiée? On va mettre Ni de H2 divise quoi? Divise 3 est égal à Ni de N2 divise quoi? divise 1 وغنشوفو كتساوي أيضا N final ديال NH3 sur 2 هادشي متى كنديرو هاد العلاقة هادي إلا كان عندنا ان ميلونج ستيوكيوميتريك. Un autre exemple, A plus B nous donne C plus D. Ici, par exemple, on a 2, ici 3, ici 1, ici, par exemple, 4. Si le mélange est stéchiométrique, quelle relation on va écrire? On N initial ديال A divise 2 كتساوي N initial ديال B divise 3 كتساوي أيضا N final بالنسبة للنواتج كنديرو final divise 1 égale à N final de D divise 4. On va revenir à un autre exemple. ملي غادي نبرهنو على هاد العلاقة هادي هنا عندنا x max وهنا عندنا x max دونك x max 1 في هاد لوكاش كتساوي x max 2 x max 1 c'est quoi? c'est 0,1 على 2 و x max 2 شناهي؟ هي 0,15 sur 3 و 0,1 راه هي ni ديال AL و 0,15 هي ni ديال ديال S c'est-à-dire ni de A sur 2 égale à ni de S sur 3. نشوفو n final de AL de S شنو الناتج اللي تكون شحال n final ديالو هي x max واش لقيناها هي x max على 1 كوفيسيون 1 اش غنلقاوها أيضا n final ديال AL de S3 divise le coefficient 1 هادي غتعطينا 0,15 وهادي 0,15 وهادي 0,15. Question 3. Question 3, on va voir la question suivante. Montrer que pour ce mélange initial, on l'a fait. Maintenant, on prépare un nouveau mélange ستيوكيوميتريك. دونك عندي الحق ندير هاد العلاقة هادي بلا ما ندير الجدول. à partir de quoi? de 20 grammes de S et une masse M de AL. Premièrement, calculer la masse M sans faire le tableau d'avancement. يعني بلا ما نديرو الجدول. On a la même réaction puisque c'est la même réaction chimique, c'est
on travaille avec la même équation. Donc on a AL plus S et nous donne AL2 S3. Ici on a dit qu'il y a 3, ici on a 2. Donc on a NI de AL divise 2 égale à NI de S divise 3. Égale aussi N final de AL2 S3 divise 1. Car le coefficient ici est 1. علاش درنا هاد العلاقة؟ Pourquoi on a écrit cette équation, cette égalité? Car le mélange est stéchiométrique. الخليط التناسبي قال لنا في التمرين. علاش كيبحثوا؟ Elle cherche quoi? Elle cherche la masse de l'aluminium. ولا masse فين مخزونة؟ في N. يعني نقلبوا على N. On travaille avec cette égalité. On a NI de AL divise 2 égale à NI de S divise 3. Si on veut garder NI de AL, on obtient 2 fois NI de S divise 3. NI de S, c'est la masse sur la masse molaire. La masse, elle nous donne 20 grammes. La masse molaire, 32. Donc on divise 20 par 32. 20 divise 32. C'est 0,625. 0,625. Mol. Donc NI de AL, il y a la 2 fois 0,625 divise 3. Il nous donne, donc fois 2, le tout divise 3. Il nous donne 0,416. 0,416 mol. Nous, on cherche quoi? On cherche la masse. Puisque N égale à M sur AL, donc petit m égale à 27 fois 0,141. On obtient, donc ici on va multiplier par 27, on obtient 11,25. 11,25 grammes. Donc, إلا درنا هنا 20 غرام، هنا درنا 20 غرام ديال الكبريت، هنا شحال خصنا ديال الالومنيوم باش يكون عندنا داك الخليط التناسبي؟ خصها تكون عندنا بالضبط 11.25 غرام. في هاد الحالة حتى حاجة ما غاديش يبقى، هذا ما غاديش يبقى وهذا ما غاديش يبقى. إلا درنا أكثر من 11.25 غتشيط، ولا درنا أقل من 11.25 هذا اللي غيشيط منه. La question suivante. Quelle serait la masse imprime de produit? شحال غتكون الكتلة ديال الناتج؟ شحال غتكون la masse؟ On cherche maintenant la masse ديال هادي. كيفاش غادي نلقى la masse ديال هادي؟ On travaille toujours avec la même équation, la même égalité. On a toujours n final de AL divise 1 égale à n initial. Donc on va choisir cette égalité. نخدمو بهاد المتساوية هادي، هادي ما عندنا ما نديرو بها. نكتبو NI de S divise 3 égale à NF de AL2 S3 divise 1. هادي كنا حسبناها قبيلة، هادي لقينا 0,625 كنظن. Donc N final de AL 2S3 égale à 0,625 divise 3 égale 0,625 divise 3 égale à 0,2. Nous on cherche quoi? On cherche la masse, c'est-à-dire M sur M égale à 0,2. C'est-à-dire que M égale à 0,2 fois la masse molaire qui est 27 fois 2 plus 32 fois 3. La masse molaire de quoi? La masse molaire de AL2
S3. Et on fait le calcul. À la fin, on trouve la masse des produits qu'on cherche. C'est-à-dire AL2S3.